السلام عليكم، مساء الخير عليكم، معكم عادل من اطوبيب. اليوم رانا مع الاخ ياسين في المحل ديالو اللي هو Magic Touch Pro، متواجد على مستوى شراقه. رانا هنا مع خونا ياسين باش نشوفوا شنو هو ال detailing و la correction و l'esthétique automobile. Donc شوفوا مع خونا ياسين يزيد يعطينا تفاصيل اكثر، ولا عنده اي سؤال يقدر يسقسينا في les commentaires. السلام عليكم خويا ياسين. واش راك خويا؟ مرحبا بكم عند Magic Touch Pro، centre d'esthétique automobile اللي متواجد في شراقه. مرحبا بكم. يا خويا بارك الله فيك. الله يسلمك. Donc الاخ ياسين، تقدر تفهمني يعني نتوما بالضبط واش ديروا؟ Bon، ال centre esthétique automobile حنا نخدموا كامل les types de véhicules، يعني نحكوا على السيارة الجديدة والقديمه. اسمح لي برك، سيارة الجديده، تقول سيارة الجديدة يعني تقصد سيارة 2019، 2020 ولا 2018 ولا جديده؟ يعني نقصد على السيارة zéro compteur والسيارة اللي تكون في l'état normal والطوموبيل القديمه، نخدموهم كامل. بصح كي تقول لي zéro compteur، انا تبان لي يعني كي تخرج هي اصلا من la maison راح تخرج جديده. صح، معليش، انا نفهمك في bon، سيو نديروا فيديو خفيف باش يفهمونا كامل الناس. ماشي. Bon، احنا السيارة رانا نجيبوهم importation pour le moment، ماهمش يصنعوا في الجزائر. Donc باش تجي من الخارج الجزائر يعني تسحق وقت، راهي تنخدم، تتحط في ال parking، تجي في البابور، من بعد ال port، يعني فيها حكايه. دوك في les étapes هذو راهم كاين كوارث طبيعيه، يعني فيها الغبار، فيها الشتاء، فيها واش صرا في الطوموبيل، يعني تصيب فيها ال calcaire. Des fois يديروا يبروتيجهم autocollant، من داك مع السخانه بزاف يبس، كي تنحيها تصيب l'autocollant، تجي تنحيه تجرحها. Donc حنا واش نديرو؟ عندنا les étapes اللي نخدمو بهم، و chaque véhicule عندنا les étapes. كيما نقولوا سيارة جديده، c'est pas obligé نخدموا كامل les étapes، يعني تكون خدمة خفيفه. عندنا produit spécial طوموبيل جديده. D'accord، يعني الطوموبيل جديدة تقدر ما تجوش على كاع هاد les étapes. كيفاش تعرف السيارة تاعك est-ce que فيها les défauts ما فيهاش؟ نهار اللي تشري طوموبيل جديدة تغسلها، تحطها في الشمس، تروماركي باللي بالك فيها calcaire، بالك فيها تخباش. دوك هادو كوارث ça se peut يصراو، ماشي كامل les véhicules. Donc انا نحكيو على طوموبيل جديده، نروحو طوموبيل occasion. D'accord. دوك كل طوموبيل الحالة تاعها كيفاش تكون. حنا واش نخدمو؟ Par exemple تدخل السيارة لهنا، نديرو لها pré-lavage، من بعد نديرو لها lavage، من بعد décontamination باش نحو لها كامل هذوك calcaire وكاع، ومن بعد ندخلو polissage باش نحيو لها les rayures، ومن بعد كاين lustrage باش طوموبيل طلع لها la brillance تقعد lisse، ومن بعد عندنا protection. يعني protection واش يدير؟ باش الخدمة اللي خدمناها تقعد في الطوموبيل، باش هذيك الخدمة تقعد لك longue durée. و protection على حسب ال client واش يحب. دوك ندخلوا في les détails تاع protection و l'entretien، يعني داخله فيها l'intérieur. يعني عندنا كاين يحب يدير lifting، كاين يحب يدير nettoyage خفيف. هذو ثاني كاين اللي عنده ال cuir، عندنا traitement cuir spécial ال cuir على جال ال climat ثاني في الصيف والبرد. ال cuir des fois تشوفوا شغل يبدا يتفزر في الكوانات. يتشقق. Donc عندنا les crèmes naturelles نديروهم باش يقعد ال cuir في حاله جيده. واليوم عندنا طوموبيل occasion 2014 جابنا client، دوك نوريكم واش فيها خدمة وتبعونا واش حنديروا. يلا. مرحبا بك. Donc l'équipe، les étapes هادو اللي هضر عليهم الاخ ياسين ما نقدرش نشوفهم كاع في فيديو live parce que ياخذوا بزاف وقت، mais نديروا لكم فيديو في يوتيوب اللي حتكون كما يقول لك تلخيص لهاد كاع les étapes. Donc تبع الاخ ياسين ونشوفوا واش كاين. Bon، كيما تشوف هذه 3008 l'année. 308. 308 pardon، l'année 2014. راك تشوف فيها les rayures profondes، فيها تاع stationnement، راك تشوف تخبش، يعني كاع les qualités اللي فيها. فهمتني؟ في الحالة هذه نقدروا نعاودوا نقوها له كامل. نشوف ال micro ما في. هاك تشوف ولا طرت c'est normal. هاك تشوف automatiquement هذه 2014 راهي في حاله شويه. عندها قرب 10 سنين. ما parfois يجوني véhicules تصيبها 2022، 2021، شغل l'état هذه. Bon، c'est normal، طوموبيل سيارة نقل. هنا par exemple des fois يتوشي ولا Rétroviseur مع rétroviseur في station وهاد الصوالح يصراو، هادو عادي. دوك كيما تشوف les rayures كاين كاع les qualités هنا. وهذا كيما كنت نخدم produit كان كيما هذو profondes. راك تشوف فيهم. في حاله هذه حنا واش نديرو؟ كاين des couleurs اللي نخدموهم يوليو ما يبانوش presque 100%، ما نقدروش نقولوا 100%، وكاين des couleurs اللي صعاب، فهمتني، نقدروا نخدموها تولي ما تبانش. ما نقدرش نقول لك 100%، mais من البعيد ما تبانلكش. اعطيني بصح détails اكثر. كيما هذه gris argent. est-ce que les couleurs اللي صعاب هما les foncés ولا les clairs؟ bon، par exemple اللي فيهم ال métal، فهمتني، parce que في la finition هذا ال métal هو اللي يبدلنا la couleur، تخرج des fois foncé، des fois clair، فهمتني. donc في الحالة هذه كيما gris argent، gris souris، كاين des couleurs اللي شوية صعاب باش نخدموها، فهمتني. حنا toujours نحاولوا باش نخرجوها 100%، وكاين des couleurs اللي يخرجونا، mais ما نقدروش نقولوا لك 100%، يبقى pourcentage صغير cicatrice يبان، c'est normal، حنا مانيش حنصبغوا. bien sûr. وكاين هادو اللي ماهمش profondes، هادو كامل اللي يروحوا 100%. اللي يحب 100% راح يصبغ. صح. دوك هذه الطوموبيل واش فيها؟ هذه شوف، tellement اللي كيما كنت remarqué هنا في ال capot، وما باش في الضوء، كيما كتشوف في ال capot هنا les micro-rayures، هذو les micro-rayures واش صرا؟ هذه الطوموبيل مع الغسيل ومع التراب وكاع يخرجوا هذو les micro-rayures. واش من الحاجة اللي t'attirer طوموبيل باش ترجع هكذا؟ طوموبيل كي ما ديرلهاش l'entretien، ما ديرلهاش lustrage، صافي هذوك اي حاجة تصيب l'occasion باش تخبشها، mais كي تكون فيها lustrage هاي تجليسي. تولي ما تشالش. طوموبيل تقعد لك تقعد لك en bon état. تقعد في l'état شابه. كيما هنا راك تشوف درنا 50 50، bon خدمناها يعني خفيف، ماشي زعما. شوف، remarqué هنايا كانوا فيه les rayures شوية profondes، يعني في ال vernis ماشي profondes، و les micro-rayures طلعنا لها la brillance. هذه avant. يعني هذه ماشي مخدومة وهذه هذيك مخدومه. مخدومه. donc الاخ ياسين درنا une démonstration هنايا وين خدم نص ال capot، وهذا اللي منا ماشي مخدوم. كيما هذاك باش نشوفوا اليوم la قال لي différence. نقيها لي ال maximum. احنا دوكا نديرو له correction de peinture، نخدمو له les rayures هكذا étape par étape. donc الخدمة في هذا ال capot، في هذا 50%، وين يلحقوا؟ يعني واش درتوا له ال capot هذا؟ هذا درنا له polissage، lustrage، bac de brillant. صافي. donc باش نحكي لك على les étapes exactes، donc لا لا، حبيت برك نعرف est-ce que كملتوا درتوا له سيراميك ولا لا؟ لا، هذه ما نديروا لها السيراميك. هذه ال client ما demanda. هذا ما demanda السيراميك، هذا demanda correction. صح، mais انتم ديروا سيراميك. نديروا سيراميك، ودوك نحكي لك على ال céramique، l'avantage تاعو. تبعني، شوف، par exemple هذا ال capot داروا غير برك présentation باش كي يجي الناس يقولوا لي واش السيراميك هذا. شوف، كيما هنا راني خادم protection céramique، وهنا مانيش خادم، فهمتني. Donc كي تكون عندك طوموبيل جديدة ولا دار لها correction ودرت لها protection céramique، هذاك ال céramique c'est un verre liquide، راهي couche فوق ال vernis. واش تعطي؟ تعطي la brillance plus وتحمي لك ال vernis. فهمتني. صافي، كي تجي حاجة باش تخبش الطوموبيل، ماناش نحكيو على حاجة pointue كيما موس ولا يعني حاجة خفيفه. par exemple عندنا briquet هنا، نسيو نخبشوها، ها هنا واش صرا؟ هذا le plastique، le frottement هنا ما يخليش céramique toujours يطبعو، ما يخليش profondeur، فهمتني. ما يلحقش. ما يلحقش، نمسح راح كلش. فهمتني. mais لو كان دير هنا même لو كان نسيي بال métal او بال métal يعني protéger، mais لو كان نجيب حاجة pointue بالك هنا c'est facile بيتخبش، mais هنا tellement اللي راهو يجليسي، صافي هذاك التونافيس يجليسي، فهمتني، لازم تستعمل القوة باش تخبشو. تما ماشي ساهل. يعني اي حاجة عندها les limites تاعها. هذه هي، ما نقدروش نقولوا سيراميك. donc هنا لو كانت تضرب هنا يتخبش. هنا تشوف، هنا نسيو، راك تشوف كي نمسحو difficile باش تنحى، راك تشوف، mais هنا مسحه خفيفة راح كلش. فهمتك. هذه هي. donc الاخ ياسين، عندي واحد السؤال. يقول لك كي دير lustrage و céramique، يقول لك باللي فيها entretien، يقول لك باللي لازم spécial shampoing spécial. d'accord. ولازم واش تقولنا في bon. دوك كي نلحقوا la correction باش تحافظ على الطوموبيل تاعك صح، لازم تكون غسله نقيه، شيفونه نقيه، شامبوان شباب، تقعد la brillance طالعه. بصح اذا درت سيراميك راك déjà محميت، السيارة تاعك محميه، ما تسحقش دير هذا الشامبوان. لو كنت داير qualité، céramique de qualité، صافي اسمها protection céramique، علاش تغسل بالشامبوان؟ هي يعني هذا هو المشكل، الا فت درت protection céramique ما كان دير protection céramique اغسل باش حبيت، فهمتني؟ و protection فيه les modèles، les marques، durée de vie، فهمتني؟ وحنا bon هذا ما فيش garantie parce que هذا produit chimique. حنا نابليكيوه، حنا واش نمدو؟ اذا كان يشد 5 سنين، حنا toujours نقولوا client شد لك عامين، فهمتني؟ علاش؟ parce que اللي يخدم السيراميك مش جزائري، بالك يكون من اوروبا، بالك يكون، ça dépend المنطقة اللي يخدمها. Donc كي دير السيراميك، كي تسيي في طوموبيلك تعرف شحال يشد par rapport الناس اللي عايشين في l'Europe. في الجزائر ال climat ماشي كيف كيف. حبيت تقول تما la garantie تتبدل على حسب ال climat. على حسب شحال يتمشى kilométrage، شحال كان يغسل بزاف كان. دوكا هنا تبدل durée de vie، ما نقدروش نحدوا durée de vie exacte وما فيهاش garantie. D'accord، نزيد نسقسيك سؤال واحد اخر، السعر كيفاش يتحسب؟ est-ce que كاع السيارات عندهم نفس السعر ولا كاع على حسب الخدمة؟ شوف ولا؟ هي شوف، نبداو les étapes الاولى، la correction على حسب l'état تاع الطوموبيل، فهمتني؟ الا كانت ماشي grave، ماشي حتسخن بزاف، على حسب، ولا كانت فيها خدمة بزاف، صافي تطلع السومه على حسب الخدمة والوقت. كان الطوموبيل تخدم في نهار، كان في يومين، كان في 4 ايام، صافي هنا تختلف السعر تاعها. فهمتك. ما نقدروش نعطيك prix وما نشوفش طوموبيل. لازم دوك انا نعطيك كاع les propositions واش عندنا، فهمتني؟ تجي الكراج وهذه gratuit، صافي يجي devis gratuit. يجي اي وقت، نخدمو من السبت للخميس، من 9 تاع الصباح 6 تاع العشيه. يجي client نعطي له كاع les produits واش عندي، واش يقدر يدير، ونعطي له ال prix la base حتى الفوق. على حسب و parfois يخيروا la base، mais la base هذيك ماش حتخرج في الطوموبيل، حيلو احترامو باطل، فهمتني؟ انا ننصح client ونتفاهموا، وان شاء الله يروح satisfait. L'essentiel نعطيك résultat قبل ما دير طوموبيل، résultat وال prix. و parfois يكون décalage، par exemple نقول لك تقام 2 ملايين، entre 2 ملايين، 2.5 ملايين، ما نقولكش ما بين 2 ملايين و4 ملايين، فهمتني؟ يعني ماشي ال double. ماشي ال double. Parfois تكون نعطيك prix fixe، من ذاك يكون فيها décalage. D'accord. هذه. Donc كيما راك تشوف هذه، دوك نزيد دوك نوري لك هذه من غدوه ان شاء الله. ان شاء الله. نكونوا كملنا. راك تشوف هنا باش تعرف l'état تاع الطوموبيل هنا تسهل عليك، فهمتني؟ Les micro هادو كاع من الغسيل. صح، دوك هذه هي، دوك بلادنا فيها تراب، فيها هكذا. انا شفت هذه. دوك ما نحصلوش غير في الغسيل. Est-ce que هذه تخرج؟ هذه normalement تخرج على 90% parce que la plupart هنا يروحوا يقعدوا واحد détail خفاف mais ما يقعدوش يبانوا، le reste نديرهم ماكياج. وكان des fois client يقول لك خدم لي 100%، كان وين نخرج 100%، كان non. هذا كي جابها لي client قلت له كاع واش كاين، واش ما كاش، وين نقدروا نلحقوا. باش هو يعرف روحه. وحنا toujours نسيو نلحقوا ل 100%، mais اي حاجة عندها limite، ما نقدروش نقول لكم 100%. هذه هي، l'essentiel client يروح satisfait. D'accord، donc الاخ ياسين يعطيك الصحة على المعلومات. يا مرحبا بكم. وبارك الله فيك. Donc l'équipe، هاد la 308 donc ما نقدروش نشوفوا ال résultat اليوم malheureusement parce que مازال فيها خدمة وماش حيكفينا الوقت في vidéo live. Donc ان شاء الله حتلقاو la vidéo complète تاعها في يوتيوب. Une fois تكون واجدة la vidéo حنديرو لكم une publication في la page فيسبوك وتشوفوا ال résultat تاعها في يوتيوب. Donc تلاقاو في فيديو واحد اخر ان شاء الله. السلام عليكم.